Donc dossier tools, à page mail, clique là, on va un dossier exemple, on va utiliser pour les fichiers de configuration de page, je décale à français, un fichier اسمه GDA properties, je vous comment il s'appelle, normalement ça m'a été développé en exemple. Les GBD MySQL, MySQL Query Tools, c'est outils d'administration de MySQL, quatre bases de données. Donc il y a MySQL Connector, je crois MySQL Connector. C'est MySQL Connector. C'est le nouveau nom du serveur d'application, JBoss. Donc voilà ce qu'on va faire. À partir de la version 8.8. C'est un serveur d'application qui implémente les spécifications Java Enterprise Edition 7. نبداو. اول حاجه نستعملوا جي دي كا نبداو بالكل. عندكم جي دي كا 1.7 بالطبيعه اكزيكوتابل تنستاليوه. لي زوتي كل اللي عطيتهم لكم سي 32 بيت بيان سور لي زوتي 32 بيت يخدموا على ماكينه 64 بيت ما عندهم حتى مشكل. وانا اخترتهم 32 على الحكايه دي باش ما يعملوش مشاكل. دونك 32 باش يخدموا 64 و 32. بيان سور لي زوتي 32 كي يخدموا على ماكينه 64 كان يجيو 64 ils seront plus performants ça c'est logique. نحكيو على بلوس دوبل لكن ما حاجه البرفورمانس توا حاجتي بحاجه تخدم على الناس الكل. Donc tous les études presque font 32. Hein. La règle la plus importante, parce que JDK 32, quand JDK 32, ils aiment l'Eclipse 32. Quand JDK 64, ils aiment l'Eclipse 64. Je dis ah, Tawa, quand l'Eclipse JDK 32, ils aiment Maven 32. Donc, bien que كل مش مشكل. j'ai bossé de 64 مش مشكل. خاطر يبقى l'application واحده باش يدور. اما بالنسبه للميفن واكليبس وجي دي كا لازم يكونوا فرد بيت ريت يعني كلهم 32 ولا 64 باش المشاكل نبداو من توا ما تجيش برشا ناس خدمت تصالي ميفن يهبطوا 64 يحط ما تكونش بي ما ينجمش يخدم على جي دي كا 32 باهي اوكي دونك هذوما نورمالمون 32 بيت كلهم بالنسبه لهذا جي دي كا بوفي انستالي توا سويفون ما عندكم حتى مشكل هكا ولا كومونسي بار انستالي ثما ناس باش تلقى عندهم ديجا ويندو ار سي ام دي Java, شنو نعمل؟ moi version donc يعطيني moi version نكتب له version moi version باهي donc Java version 1.7 normalement لازم نوصلوا هكا في الاخر Java au moins نتفاهموا على الفيرسيون تاع جي دي كا مش خاطر سي فري كل الحاجات اللي باش نعملوهم ماشي ستير سبيسيفيك 1.8 1.7 ولا دونك سي ان بو بو لا 1.8 نجم يقضي خاطر الوايت فلاي 9 يخدم مرتاح على بوينت لكن نحن باش نخدم فرد فيرسيون على ما ياتي داكوغ على اقل مشاكل لا مش شوف لا هكا ولا هكا tu peux avoir plusieurs versions تاع جي دي كا في ماكينتك حتى شي ما يقلق ماكش تفسخ بوينت وكليبس كاي دي او سيبورتيهم الكل كاش تقول له البروجي هذا نحبوا 1.8 البروجي هذا بحذاه 1.7 دونك ما ثماش جافا على حسب جافا يعني لا سول شوز هي الفاريابل دونفيرونمون معناتها في الكونسول انا هو اللي باش يخدم اما الباقي كله tu peux avoir des projets يخدموا على 1.8 en même temps في نفس الماكينه des projets يخدموا على 1.7 c'est pas un problème déjà حد كي تانستاليهم في des dossiers différents donc il y a pas un problème de مش حاجه تكرازي حاجه لكن لا سول شوز بالطبيعه بالنسبه للكونسول اي خاطر الباث باش تبدل اوكي جافا شنو هي هذه شنو هي هذه تي ام. معناتها تي ام تريد مارك اش معناتها جرب انت حط كلمه جافا في بروجي تاعك جرب انت حط كلمه جافا في بروجي تاعك حط جي وبعدها وبعدها في وبعدها تو شيخ حبسك دونك المحامين تاع اوراكل عباره على يقولوا معناتها لي ايزون بلوس دو فوكا كدانجينيور اوراكل دونك انا جافا سي ان مو تريد مارك دابا اوراكل تاو كان دابا سال حكينا على مارفت حكينا على جافا سكريبت هكا ولا سيونس الاولى ما كيش قلت توا كي قلنا جافا تريد مارك شبيه جافا سكريبت اسمه يبدا بجافا خاطر دفعوا فلوس لسان الوقت شراو الاسم لا جافا سكريبت شريت كلمة جافا من عندها نتسكيب لا عاد لا
JavaScript, quels deux mots composés différemment. Hey, Mohamed Allah al-Hakiri. Donc, c'est JavaScript. C'est كلمة Java, elle est واضحة لهنا. Donc, ما نجموش نسمي JavaScript, ما ماشي الكلمة. ما نجموش. On parle pas de عش Java كلمة تجي كاملة ولا حاجة. لا, JavaScript. لا, deux mots. تسخي بعضهم, ok, من بعض. Deux mots. Ben, mais Netscape شريتها خاطر elle voulait تحب تركب على الانتشار السريع نتاع جافا باش تلانسي جافا سكريبت ونجحت فيه. شريت دفعت فلوس خذت لو مو جافا الناس تقول كيما جافا دونك سي فو فويي دونك alors qu'il s'agit de deux langages tout à fait différents ما نتعلق ببعضهم. شنو هي هذه اس او جماعتها اس او جماعتها اس او ستاندارد اديشن. دونك cette machine virtuelle répond aux normes d'une application standard. Runtime environment c'est l'environnement de lancement des runtime Java خاطر تنجم تلانسي plusieurs applications Java راه كل واحده منهم ماخذه نوعا ما انستانس من ماشين فيرتوال جافا. دونك سي هذا البيلد انترن بالنسبه لهم هما حتى هما يعملوا بيلد. وشنو هذه جافا هوت سبوت. هنا نحكيو حكايه اخرى. جافا ما فات قلت راني كلمه قلت سي اون كوا جافا سي اون نورم سي ان ستاندار قبل يولي ماشين فيرتوال قبل يكون لونغاج قبل يكون حتى شيء. C'est une norme. Java Hotspot est une des vingtaines d'implémentations de la norme Java. خاطر عندنا نورم معناتها une autre implémentation اسمها OpenJDK. اللي اسمها هوت سبوت نتاع اوراكل. لا ماشين فيرتوال اوراكل اسمها هوت سبوت. دونك نحن نخدموا ماشين فيرتوال نتاع اوراكل. Mais tu pourras utiliser une autre machine virtuelle اسمها OpenJDK. Différente de la même norme Java Standard Edition 1.7. Java Standard Edition 7 déjà. Donc c'est خذاو النورم خاطر النورم بابيو GSM. دونك خذاو النورم هذيك جماعه امبليمونتيو لا اوبن جي دي كا جماعه امبليمونتيو لا هوت سبوت جماعه اوراكل وجماعه اي بي ام مثلا عملوا اي بي ام جي دي كا باغ اكزومبل اي سون بارلي دي ماشين فيرتوال اخرين امباركي طون ريال وحكايات كيما كيما سي سو باز سور لا ميم نورم من الاولى. باهي حاجه اخرى كلاينت في ام هنا لا هوت سبوت بالذات عندها دو فيرسيون ميم خاطر دونك كلاينت فيرتوال ماشين و سيرفر فيرتوال ماشين سي لا ميم ماشين فيرتوال اون تيرم دو لانتربريتاسيون دو لونغاج جافا. سي لوجيك ما ينجمش يكون عندك ماشين فيرتوال قاعد تكتب فيها كود ما يمشيلكش في ماشين فيرتوال اخرى. دونك الكود جافا ما فيش حتى حديد يخدم عليه الزوز. لكن شنو الفرق بين كلاينت فيرتوال ماشين خاطر في الويندوز باغ ديفو تلقى كلاينت في لينكس تلقى زوز سيرفر والكلاينت. لا هوت سبوت سيرفر مثلا سي لا ميم ماشين فيرتوال لكن الريغلاجات نتاعها الريغلاجات سكون ابيلو بروفايلينغ فيها ريغلاجات خاطر هي سي ادابتي ان انفيرونمون سيرفر. D'ailleurs, quand tu as un serveur, ou tu as un hotspot serveur, tu gagneras au moins 30% immédiatement. Ben, de performance. Tu dois adapter le serveur. Mais j'ai adapté l'application à dit. Ben, ok, donc, je n'ai ok. Je pense que le monde est 1.8, 1.7, donc, je vais maintenant. Je vais aller بعد l'installation. Normalement, il y a l'installation موجودة. سي بون بالنسبه لي انا بروغرام اكس 86 خاطر 32 بيت جافا هكا بعدين نعرفوا قبل من جافا راه ما نسيتش نرجعوا تلقى جي دي كا 1.7 وعندي دو فيرسيون واحده جي ار واحده جي دي كا واحده جي ار 7 بيان سور تعرف الفرق بين جي دي كا وجي دي جي ار باهي باش ناخذ الدوسي هذا. اش معناتها الدوسي هذا؟ الدوسي اللي فيه جي دي كا 1.7. شنو هي اول حاجه اللي نعملها؟ اول حاجه اللي نعملها نمشي للماشين اي وين نلقاهم في لي فاريابل دونفيرونمون l'ordinateur propriété. Normalement, paramètres système avancé, variable d'environnement, c'est bon? Mais, pour les variables utilisateurs, l'autre les variables système. Il vaut mieux les variables système global. Donc, dire les variables système, une norme, une norme. Là, je dis une nouvelle variable, Java home. تقول علاش كي بدلها نقول جي هوم انا حر ولا ونجم نبقى جوست في الباك نكتب جي هوم اونتر 2% او سلاش بين واش باش يخدم لاباس عليه. لكن راهو ثما دي زوتي كيما ميفن فيديو. اول حاجه يعملها ميفن يمشي يشوف وين هي جافا هوم. دونك باش تغلطوا انت وقت دونك علاش نحن سو غاتاش او ستاندار خلاص ثما برشا دي زوتي كي نستاليهم ولا نخدم بهم. اول حاجه يعملوها يلوجوا على الفاريابل هذيا وحصلوا الفاريابل هذيا يعرفوا بان جي دي كا باش يخدم. Donc il vaut mieux garder la norme. Norme قالت Java tiré par home. لا هنا il vaut mieux تقف لهنا. C'est programme bon ça dépend où il est موجود. Java JDK 1.7 ce qu'on appelle le dossier parent du bin. يعني ما تدخلش البين. علاش؟ خاطر انت تو في الكام تاعي انا باش حاجتي بالبين في الباث يعني حاجتي بالبين باش نلاصي لي كوموند واش في البين. هذاك سي ان كا ديوتيليزاسيون. خاطر d'autres cas.
ساعات حاجتك مش بالبي حاجتك بالبروتوكول الاخرين اللي بحذاه في دوتر كا les variables d'environnement utilisateur, ça sera vraiment spécifique à l'utilisateur courant de Windows. يعني جزء اخر ما لهمش. وهنا les outils خاصة اللي بيخدموا au mode administrateur ولا باش يكون عندهم un droit d'accès باش شوية تعدلوا الفاريابل سيستيم، يعني تولي مشكلة كبيرة عندهم. C'est plus. Les utilisateurs الكل incluant l'administrateur. بالطبيعة عادش déjà c'est l'administrateur. Mais bon, variable système. الفاريابل اسمها جافا تيريبا هوم اوكي ويندوز سي با سونسيبل على كاسر لكن لينكس لا دونك جافا تيريبا هوم تفهمنا عليه هكا باش ما نضيعوش لازم تفهم ولا حاجه لا ويندوز ماهوش مش مشكل في لينكس ماجيسكول خاطر لي فاريابل دوفيمون لينكس هما سونسيبل على كاسر ويندوز ما يفرقش باهي باهي لو كاش شكون كي يعرف روحه باش يخدم هكا يعمل ماجيسكول وهكا ما يقولكش يخدم على لينكس ولا حاجه بون دونك لهنا قلت الدوسي بارون سي با سوفيزون خاطر مش هذا اللي حاجتي بيه عملت فاريابل حيت فيها فالور ما قرا حد يعني كان دي زوتي كيما مايفن بتاتر يقراوها ولا حاجه لازم اللي حاجتي بيه هنا اني كي نجي لهنا نكتب الكوموند بتاعي تخدم والكوموند هذيك خاطر انت خدمت جافا موان فيرشن الكوموند جافا اللي خدمت لك هي الكوموند اللي موجوده تحت الريبرتوار بوان 8 دونك سي نورمال قالت لك انا بوان 8 دونك نحب نخدم الكوموند الاخرى جافا اكزو واحده اخرى نحبها تخدم انا جافا اكزو تحت دوسي تاع 1.7 دونك شوف نقول له نمشي للفاريابل انفيرمون مهمه ياسر اسمها الباث هكا ولا نمشي على اليسار بكل علاش على اليسار بكل خاطر شكون هي بريوريتير خاطر هو تو سامبلومون تكتب نابورت كوا في الكونسول هو باش يمشي يشوف لونسومبل دي دوسيي اللي موجودين في الباث اول دوسي يتيح فيه الكوموند هذيك باش يكزيكوتي وباش يطفي الباقي دونك كان لامبوميت مثلا ديكلاري من الاول باش تمشي ديما قبل لابوسيت دونك انا كنمشي على اليسار بكل باش نخليها هي ديما الاولى اول دوسي يتفقدوا دونك نجي لهنا اونتر 2% شنو خاطر شحال برشا مرات ما يطلقش عندي ديجا باش نعمل جافا تيريبا هوم شنو معناتها هذه الساعه اونتر 2% واحد اعطيني مش جافا هوم اعطيني الفالور نتاعها اللي الفالور تاع الفاريابل هذيك ترانسليشن باش تصير يبقى انتربريتي كلمه جافا هوم بالفالور نتاعها يعني عباره كتبت غادي سي دو بوان تاع شنو هي بروغرام كذا كذا ناقصه حاجه خاطر ما حاجش بالدوسي هذاك في الباث حاجه الدوسي تحته في الباث دونك بعد البورسون خاطر كان في وسط البورسون باش يفا شيرشي اون فاريابل تفهم كلمه بين دونك سي با فري دونك نجي بعد البورسون الثانيه ونعمل كونكاتيناسيون حاجه ستاتيك مع حاجه ديناميك تعطي حاجه في الاخر تعطي سي بروغرام فايل جافا جي دي كا 1.7 سلاش بين دونك كيفاش نلصق نلصق كلمه سلاش بين بعد البورسون الثانيه دونك هذه سي اون بارتي ستاتيك ياخذ الكلمه كيما هي ويلصقها للترانسلاسيون دي دونك الفالور دو جافا هوم بلس سلاش بين دونك سا دون سا لا بلس كي نقول يعني جوست هي ديريكت سلاش بين يعني كونكاتيناسيون مون جافا ويندوز يخدم هاي باهي سي بون اشنو بالضبط قولي صعب شويه يعني نحن على الكولكت انفيرونمون جافا تيريبا هوم سي سا كي نعمل 2% يعني يعطيني الفالور دو لا فالور كي تكتب جافا هوم يمشي يرجع دوس اسمه جافا هوم فهمتني ولا كلمه كيما هي بشكل عام هي كلمه هذا شنو كاركتيري انا شنو نقول له نقول له اعطيني الفالور تاع دونك شي نرجع للفالور الاخرى ديجا انا ديكلاريتها اللي اسمها جافا هوم شكل الفالور تاعك باش تلقى سي دو بوان 10 بروغرام فايلز جي دي كام هكا ولا حاجه كذا سلاش نحطها لهنا صحيح ولا ومن بعد لكن انت الكوموند جافا مش موجود تحت الدوسي هذايا موجود تحت بين تحت الدوسي هذاك دونك باش نزيدوا بعد هذاك سلاش شنو بين لكن كلمه بين تكتبها ستاتيكمون بالطبيعه دونك لصقها دونك تلقاها بعد شنو بعد بورسون وين شنو هي دي جافا تيريبا سي بون بالك بالاول خاطر هو ديما يتفكر بالليل وبعد يتعدى يعني كان تلقى باغ اكزومبل اون اوتر فاريابل تبوانتي على بويت كان يقول لك قبل كان تمشي على اليمين الكل ويتيح بلا بويت تخدم ديك بويت ولا كده خاطر تلقى هي قبل القاع هو يمشي يلوج لي دوسي من اليسار لليمين دونك يحطوا على اليسار الكل هو دوسي يلقى في كومون جافا يخدم حكايه بريوريتي وبرا طيب
point virgule, c'est un séparateur entre les chemins. علاش نحط الفاريابل دونفيرمون وما نحطوش شيما كامل؟ اي بارابور شنو كنا نجمو نعمل؟ جوستومون هذاك اللي نعمل. بارابور شنو كنا نجمو نعمل؟ نكتبو الشمال كامل هكاك. اصلا l'objectif ça derrière la recherche. L'objectif c'est de comment tu vas aller là. C'est ça que c'est Java. Ah, ça va être clair. نسيت وين حطيت 2015 2015 هنا مثلا باهي باش نعمل نوفو فيشيي تكست اوكي انسكريبت بات عادي دونك ça va finir par point bat نجي نقول هنا mon script هكا point bat بالنسبه لي انا هذا ايكيفالون للكوموند جافا mon script point bat نجي السكريبت بون ليكستنسيون باش يولي ها لا انا حطيت عملت فيشي في بلاصه فيشي حيث مون سكريبت بون بات حيث في بلاصه مهما كانت في بلاصه عملته في بلاصه هكا هو تحت دوسي هذا مثلا اكزومبل برا جوستومون هنا الموضوع خاطر في البلاصه اللي هو فيها دونك مون سكريبت بون بات بالطبيعه ما يعمل شيء الا ما نحلو بنوت بات بلس بلس ونكتب حاجات دونك باش نعملوا ايكو مثلا ايكو اش تعمل؟ يا فيشي باش تكتبوا سي سا في العاده المشكله وين في هنا لي زيكو يكتبهم يعني يكتب لك كلمه ايكو معاها الواحد دونك ما نحبوش نفيشيو ايكو دونك نجيو من الاول نكتبوا ايكو شنو اوف ثم مشكله لي زيكوات الاخرين كل ما يظهروش لكن اللي قبل اوف تظهر دونك نجيو قبل نعملوا كاركتير سبيسيال اسمه اس ما تظهرش هي بيد دونك هاو سي بون باهي توا مون سكريبت مثلا نحب نفيشي حاجات ايكو ونقول مثلا % لو اس دونك كوا هذا دي سي فاريابل دونفيرونمون معروف ويندوز تعطيك الفيرسيون تاع ويندوز انت نزبلو برا مثلا votre OS et مثلا exemple ce n'est qu'un script qui va باش يخدم على روحه تو انا نحب نكزيكوتي سكريبت هذاك شنو باش نعمل؟ لا بون صحيح نجم هكايا وتنجم زاده نجي لهنا نعمل هكا نعرفش اسكو تنجم نعمل هكا ولا ديريكتومون في بالي تنجم هكا على الاقل هكا باهي سي بون مون سكريبت بون بات باهي كيفاش رانيتو انا تو بعد كيفاش رانيه ديزون كيفاش رانيتو بون كيف لاباس عليه فوتر او اس ويندوز انت لكن كيفاش رانيتو مشيت عطيت الشوما ابسولو صحيح ولا هكا ولا الطريقه الثانيه شنو هي نمشي ندخل للشوما اللي هو فيه معناتها هكا ولا سي دي ونعطيه الشوما هذاك ومن بعد نقول وقت ما نكتب مون سكريبت شنو هي سكريبت بوان بات يخدم لاباس عليه لكن بيان سور كي نعمل سي دي بوان بوان جوست نخرج باربوريسونس مره برك ونقول له مون سكريبت بوان بات يقول لي سيت كوموند ني با ريكونو لوجيك انا نحب الكوموند هذيا كيما كي نكتب تو انا في دوسي كي نكتب كالك تطلع كالكوليتريس كالك ماهيش لهنا نحبو كيما كالك دونك تري بيان هذا لازم نمشي ويندوز هكا الدوسي هذاك معناتها فين كالكوليتريس ما تجيش هذه ولا انا نقول له الدوسي نتاعي ندوسي باش نعمل ونقولوا الدوسي هذاك نحبو يزيد في الباث اش معناتها كي نكتب لك لهنا نامبورت كوا مش هكاك يعمل مش يجيبك ديريكت هو يمشي يلوج في لي كوموند انتر يجي مع السيستم ما يلقاهمش يمشي يلوج على لي كوموند اكسترن ليكستنسيون لكن مين يلقى لي كوموند اكسترن يمشي يقرا من فاريابل مع عائله اسمها الباث ويدور على الدوسي هذوكم بالكعبه ويلوج على نامبورت كوا موجوده اللي بعده نامبورت كوا موجوده اللي دارهم الكل بعد قال لي elle n'est pas disponible en tant ni commande externe ni commande interne. Donc l'astuce, on a une variable d'environnement Windows بتبعته automatiquement يخدم بها اللي هي الباث. دونك شنو نعمل؟ نزيد الشيما مش الكوموند، نزيد الدوسي اللي فيه الكوموند نزيدو في الفاريابل d'environnement باث وكاو واضح. علاش انا تصلح لي في الكوموند جافا هذه الساعه؟ على خاطر نحب نكزيكوتي الكوموند جافا من نابورت كيل امبلاسمون كيما كالكولاتريس. تو سامبلومون دونك الكوموند جافا تقول لي تيبيتمون ايش بيك عامل فاريابل اسمها جافا هو. تقول لي علاش ما خديتش الشوما ابسولو نتاع كوموند جافا حيت في الباث نقول لك تخدم راه اما ثم مشكل صغير
انا حطيته الشومان هذاك، لكن نحن ثم دي انستالاسيون دي زوتي دوما تحطهم في البي سي نتاعك يحب يعرف جافا ويني. كيما كيف مثلا اول ديماراج ولا حاجه، كيفاش يعرف جافا ويني؟ مش يمشي بروجرام فايلز ولا. دونك شنو لازمو يعمل؟ تفهمنا انه الحكايه باش تخبى في فاريابل انفيرونمون، وتفهمنا انه تكون اسمها اونيك باش الناس الكل تعرف. كي تكتب الكود نتاعك تخدم في الجافا تنجم تعمل ابليكاسيون جافا تلوج ويني جافا الله اعلم. دونك شو موجود مش ديما دي اكزومبل سامبل. دونك الابليكاسيون هذيك تنجم اول حاجه فكره تجينا تقول له اعطيني الفالور تاع الفاريابل جافا هو، الى لقات جافا وين ما نعرفش باش تعمل فيها بالضبط. خاصه في لي بروجي اللي فيهم سكي ناتيف سكي جي ان اي يعني دي ال ال فما برشا حكايات دي ال ال مثلا ساعات لازم يتزادوا في وسط الدوسي نتاع جي دي كا سيكوريتي فما برشا حكايات ان بو كي بوف توشي الحكايه هذه. دونك ايديالمون نحن يخدموا كونفونسيوني ومرتاحين باللي هذا بون سي با دي كونفونسيون ريالمون. Le nom Java Home est une convention, mais le fait que j'utilise يعني Java Home وبعدك السلاش بين ولا تظهر له التعب شويه، لكن هذيك سي ميور براتيك. بالطبيعه ثم دي تيرم اللي يعاونونا. مفهومه؟ صافا دونك. دايور سي لو ميم كونسيبت باش تعاودوا بعد مع النيف. على فاريابل اخرى اسمها ام 2 نفس البرانسيب. جو فاس ريبيتي. اوكي. دونك شنو تعمل تو؟ هاي. كي تعمل زيد هذيك في الباث ردوا بالكم الكونسول كي ديماري كيما اكليبس راهو كي ديماري كيما اي ابليكاسيون كي ديماري اي ابليكاسيون عباره حل كونسول داكور. الكونسول كي ديماري فيها الغوريثم تاخذ لو تابلو دو فاريابل دونفيرونمون ويدوز وقتها وقت الديماراج تاعها. اش معناتها؟ معناتها هذاك الشونجمون اللي عملته انا في لي فاريابل دونفيرونمون كي تعاود انت جافا موان فيرجن ديما تلقى الويت راك قدامك. بون انا عندي سير من قبل اما ديما تلقى الويت قدامك. علاش؟ خاطر elle n'a pas الكونسول هذه pris en considération changement اللي صار. دونك لازمنا نسكروا كونسول ونحلوا كونسول جديده. وهنا نعاود نكتب جافا موان فيرجن تو سامبلومون هي كاين كوموند جافا باش تخدم هذيك الموضوع الكل. الكوموند جافا تحت دوسي هذا والكوموند جافا تحت دوسي هذا. سي لا كوموند اللي جاوبتك. قد كان الفيرسيون تاعي شنو؟ سي مكتوب في الكوموند مش. دونك سي نورمال. دونك on va voir ce résultat. شكون مازال يرى في الامبوينت؟ بالطبيعه كيما قلت لك الامبوينت مش خلقني ياسر مي نحب او موان هكا نحن كونسيون باش نبداو تيق نخدم بلا فيرسيون تاع ديك قاعد نخدم او موان نجم نتحكم في الحاجه. ثبت في الفاريابل دونفيرونمون اعمل ايكو بورسون جافا هوم هذه الحاجه الاولى. وبعد اعمل ايكو شنو؟ باث. لازم تثبت في الحكايتين انهم لهنا مرقلين. بالطبيعه هي اول حاجه ما تقدرش تغلط وانا نحيتها ما حطيتش خاطر رد بالك لازم تكونفيرمي مرتين لازم تكونفيرمي مرتين لهنا اوكي وبعد اوكي اي هذيك سي سيور رد بالك كونسول هذه ما تخليهاش كي كونفيرمي الاولى والثانيه وبعد حل كونسول تكونفيرمي مرتين يعني على لي دو فنتر هذوك يعني سكرهم كلها لا وقت تعاود حل كونسول جديده وتخدم بس باهي هذا شغلت احنا منها بيان سور. ثاني مشكل عندي هو الكليبس. ميساج نشوف لكم بعدين. دونك كليبس خاطر لحد الان ما تقلقش. لا فيرسيون ديستريبيسيون الاولى هي خرجت يعني ريسامون ثم بعدها واحده برك. مي بون جو في اكسترير الكليبس حاجه باهيه فيه ما فيش انستالاسيون. تو نعملوا كوبي في الدوسي جو في كريي ان دوسي لهنا نحطها ديريكتومون لهنا خاطر 3 سي انفو 2 نجي لهنا نحط الكليبس تاعته ونجي لهنا ونقول له اكسترا ايسي. دونك جو اكسترا الكليبس تاعك. الكليبس سي ان اي دي او بالطبيعه انتجريت ديفلوبمنت انفايرمنت خاطر نجم نخدم من غير حتى اي دي او نجم نعمل ابليكاسيون جي 2 والجافا من غير حتى اي دي او. انا بميفن وش اسمه في اي هو واضحه مي جوست تذكر لي زيبورت هذيك المشكله الوحيده باش تصير. مي ميم في اي عنده دي بلاجين دوتو كومبليت دونك سافا. اللي نحكيو عليه هنا انه سي ان اي دي او عملته اي بي ام. كان بروجي كان يعني ستا بروجي بروبريتير تاع بي ام وقالت في وقت معين تعمل اوبن سورس فادوا الكوميونيتي اوبن سورس وكا. بيان سور اكليبس راهو سي لي دي او لو بلوز اوتيليزي في العالم بيان كو انتيليجي باغ اكزومبل يلو ديباس في برشا حاجات لكن قاعد اكليبس لو بلوز اوتيليزي. علاش؟ خاطر فريمون يلا اون اكستونسيبيليتي انورم ماهيش موجوده حتى في انتيليجي. الاكستونسيبيليتي يعني اي عبد ينجم يعمل بلاجين اكليبس يزيد فيه حكايه. اي اونتربريز تنجم تعمل اكليبس نتاعها. Vous voyez, la personnalisation d'Eclipse, elle est vraiment... Sans oublier qu'IntelliJ, il a... Bon, Meloul, c'est gratuit, a un format licensing, ok. Donc, je mets l'open source, c'est un Eclipse, c'est pareil. بالبوغيت نتاعو بعد. مي IntelliJ تاعهم برشا. ما تبينش ليه. ما يحبوش.
NetBeans تحسوا باك كم سكر. S'il y a un comparatif à faire, c'est Eclipse IntelliJ. IntelliJ أقوى من Eclipse. مثلا لقيت l'autocomplete في الإكليبس كان ثم on dirait un dictionnaire يعني يطلع لك الكلمات الكل les possibilités الكل كان ثم 3000 possibilités يطلع 3000 possibilités. ينجم كلها علاقة les possibilités معناتها juste مش يكتب ديكسيونير معناتها. IntelliJ اللي اسمه IntelliJ اللي ديو انتيليجون فيه انتيليجونس يفهمك فاش قاعد تعمل بريسك. ما تقول انت ماك تعمل في الحكايه هذيك فواي دونك تحس فيه سوق انتيليجونس اللي يعاون ديفلوبور ياسر ياسر دول لازم انتيليجي عنده سكون ابل لو كونتكست لا نوسيون ماهيش موجوده في كليبس لا هو بلوس ستابل كي بلوس ستابل اي ما تجي تعمل اي صحيح لكن اكليبس هي تلمو ادابتابل اللي نعمل نجم تعمل بيه ار بي نجم تعمل بيه ابليكاسيون دو جيستيون دو ستوك ونويو تاع اكليبس لا تكنولوجي اكس سي بي ريتش كلاينت بلاتفورم اكليبس يحبوه الالمان يموتوا عليه الالمان دايوغ il est maintenu par les allemands توا ما نعرفش حتى الفيرسيون اللي تبان لنا كيبلر هاك سي سا كيبلر شكون سي ان استرونوت المون ماركس لا لونا الاخرين بعد ماركس ما سي سا لونا الاخرين ثم واحد اخر هذه مارس والاخراني عندك حق مارس ما كيف مارس المون معناتها لي زالمون هما اللي قاعدين المانتين توت لا تكنولوجي اكليبس دونك قاعد تسجل هذه باهي يفهموا بالعربي ما يفهموش دونك الالمان ماهوش باهيين كوميم الالمان خدام وكي نقولوا خدامه مش كيما التوانسه خدامه اكثر ثم سونس تاع خدمه مش كيف عندنا هكا الالماني كي يجي يخدم 9 تاع الصباح شد الخدمه 9 تاع الصباح وكي يبدا الكل 9 تاع الصباح اش معناتها الكل 9 تاع الصباح حتىكش نص نهار معناتها ما يدورش راسه على اليمين ولا على اليسار فهمت النقطه ولا معناتها 9 تاع الصباح نص نهار ريت نص نهار كي يقوم هو نص نهار يجي عارف يقول له زيد شويه يمشي يشكي بيه فهمت شنو نقصد ولا يمشي كوريكت 9 نص نهار يقول الكونترات و 9 نص نهار ماشي دقيقه انا عملتها هكا وتسقط عليه سي سا يخدم البنات توانسه هاك باش يخدم صباح تجيب فيسبوك توزي بعد وقت ليفريزون واحد يسترجلوا يقعد نص الليل يقعد نص ساعه تاك تاك لفق قتلوا ولا بدل كل شيء مي بون دونك كل واحد والفيلم تاعو دونك اون تيرم خدام تلقى توزي يخدم بالسوايع اليوم يحبوا التوانسه توسع اخته ça c'est sûr شفت الكل توسع اخته يعطون des solutions pour des problèmes techniques منظمين اكثر فريمون يقتلك بالدوكيومونتاسيون يعطيك ديتاي تاع ديتاي تاع ديتاي ما تنجمش تحكي معاه ديتاي تاع ديتاي تاع ديتاي مينيسيو خاطر يعرفوا الواحد معناتها النظام يعوض لهم برشا حاجات باهي المهم انا مش في السوفت ما اكثر في تو سكي اندستري الكتروميكانيك ديزون تو سكي ميكانيك لي زالمون واحد في العالم بالعرش كان نحكيو على مثلا لي سوماران ثم حكايه تاع سوماران المون قبل سرقوا لي زامريكان ما عرفتش تعرفوا الحكايه لي زامريكان خطفوا سوماران المون وما عندهم دي سوماران وقت اللي زالمون يجريو باش يهزوا لي سوماران قالوا شوف فجروا السوماران بطبيعه في اسرار وفي دي كود نوكليير وفي ما عرفتش دي كود مش نوكليير دي كود حتى في حتى الكريبتاج نتاع الكوميونيكاسيون كان ياخذ لي كود الكريبتاج الامريكان يفهموا حتى الكوميونيكاسيون قاعدين يكشفوا سوماران المون les Américains وقت زالمون بداو يهبطوا عليهم في القنابل ذاك الواحد في الماء les Américains هما سيتي سيبوزي 3000 متر ولا نسيتو 300 متر 300 متر سيتي معناتها موجود في الليميت نتاع السوماران 300 متر ديجا لي سوماران الامريكان مش باش يهبطوا في البريسيون تحت 300 متر بريسيون يعني قوت حديد وقوت السوماران هبطوا به حكايه 600 متر ما صاروا شيء وفوي وقت الحكايه معروفه الدوكيومونتير زار واحد امريكان يقول بس سي دو لا ميكانيك المون وفوي دونك شحال نقول هم قويين في الميكانيك باهي اوكي هيستوار ذي شافوا عليها بعد يهزوها على السوماران المهم توا حكايه جي دي كا سي بون حكايه اكليبس نورمالمون الي ديزيبي ما فيش حتى انستالاسيون اكليبس لولا قبل لا نديماري اكليبس من توا نحضر له ان دوسيي اللي هو ورك سبيس نوفو اوردر دو ورك سبيس دونك ماذا بينا ناخذ الشومان هذا من تو نمشي لكليبس
بيان سور اللونسور نتاعو زاد ماذا بيه اللونسور نتاعو خلي نعملوا كري ان راكورسي باش نبقاوش نلوج عليه كل مره ونهز الراكورسي هذاك نحطو لهنا شغل اللي برجع لانسي ديريكت من هنا. وبالنسبه للورك سبيس ناخذ الشومان نتاعو ولانسي اكليبس جوست باش كي لانسي اكليبس باش نقولوا يخدم على الورك سبيس هذاك هكا. جيسبيغ خاطر الفيرسيون اللي عندكم ديجا خدمت قبل دونك سي بون فيه ديجا ورك سبيس قديم مي جو في فيغ كونترول في لهنا علاش في ورك سبيس هذاك هكا. شوف لي ورك سبيس جافا في العاده ما يحبش الاسامي سبيسيال يعني تاع الدوسيي ماذا بيك تيفيتي لي زيسباس ماذا بيك مش معناتها تصير لك مشكله فورسيمون راك تنجم تصير لك مشكله في دي كات فيكور تيفيتي لي زيسباس تيفيتي لي كاركتير اللي مربوطين بالانكوداج بعد ثم او اكسون في تحطوا على ماكينه ما فيهاش الفيديو تاعها الانكوداج ماهوش فرونسي راهو نجم تعمل مشكل دونك تيفيتي لي كاركتير اخدم لي كاركتير العاديين كوداج سامبل ايفيتي لي كاركتير سبيسيول بورسون كذا. انا مره ريت شومان ما بقاش ما يمشيش يعني كليبس ريت شومان بورسونتاج هذيك الدوغري ولا شي هذيك تيلت شو نتاع كله هكاك ما فهمتوش كيفاش يخمم بقاش ما يمشيش واش باسي تو باه دونك اون فا فيغ سا كونترول في الشومان هذاك دونك نحبوا لهنا اوكي دونك اكليبس بالطبيعه هذا ليكرون داكوي نتاعو نجم نمشي جو تو ورك بانش ولا ديريكتومون نسكروا لكم هذا سا دون لا ميم شوز يحل الورك سبيس تاع اكليبس. جو بونس خدو اكليبس عملناه ولا ثم نتبينس ثم اكليبس متعملناه ثم اكليبس ثم نتبينس باهي اوكي. الاكليبس هذايا فيها بلاجين سوبليمونتير اسمه جي بوس تولز يعني في كونيكتور للجي بوس نحكيو بعد وقت فلاي مي الكونيكتور هو يطلع المنيو هذا يعني نورمالمون اكليبس وحده ما فيش المنيو هذا دونك باش نسكروا هذا جي بوس سنترال نسكرها خلي هذا اكليبس نورمالمون اوريجينال جي بوس يعني بوركوا واد فلاي تحكي على شنو بالضبط الاسم ولا بوركوا مش كلاس فيش لا عاد دوكات مي سي با سيرفر دابليكاسيون انتربرايز ديش من اصله ما نجموش نخدموا بهم دوكات تشتغل في بروجي سبرينغ مش عم دي جي بي باش نخدم جافا انتربرايز ديش لا نورم جافا انتربرايز ديشن سي جي بي يو جي بي جي اس اف bon في عندنا كان يخدم بروجي ايبرنيت سبرينغ سترات يقول لك جي 2 هما ثلاثه اللي يهمهم جي 2 دونك لا نورم est clair. Déjà, Java Enterprise Edition est en guerre à Spring. Parce que je ne Java est une norme. Elle est implémentée sous forme de serveur d'application série moyenne. Et Spring est l'adou. Donc, كيفاش تجي تقول لي نخدم Spring Hibernate شو اسمه في العاده نخدموا Spring ولا توفلينج ولا Hibernate في العاده راهو قبل Spring Hibernate سترات قبل ونقول راني نخدم جي 2 نو 3 fois فوق GSF, c'est la norme web.
C'est l'implémentation de référence de la norme. C'est vrai, l'implémentation, je parle elle qui est à la norme. Même si on a fait la communauté, c'est la liste écrite. On va appeler le process. On va faire de l'arme norme. Data type في Java. Je propose ça. تعجبهم النورم، بالعكس ثم كوميدي هذا تدخل زيك تعاون وتاخذ نورم عليك. والكانديدات يحكموا بالنورم، يقولوا كيف درك 80 90 باش تعمل استراتيجيه بروف اون كونسيبت. une petite application des mots. Est-ce que les stabilité trouve le concept لازم يكون ستابل ولا انت تشوفني تعمل معاها هذاك يقول لي عندي ديك عندي اللي تشوف لي دوت في الليكت سيبرا فبشوف لك
la switch, c'est أول serveur d'application يخرج. C'est le serveur d'implémentation de référence. هو l'implémentation اللي تخرج كل les implémenteurs جماعة جبارات. جماعة عملوا تيما de la switch. Vous voyez ce qu'on fait. Donc c'est vraiment la switch, c'est le miroir de la référence, de la norme. C'est le serveur le plus normalisé. لكن قوة السيرفر المتاخر، قوة الكور نتاعو أقوى سيرفر d'application. مش الديفلوبمون فايل. C'est ce boss, on déclare l'autre, et il y a P6. C'est le seul serveur d'application في العالم في تاريخ الجافا اللي يوصل فات حاجة اسمها الفيرتشوال ميشن كريتيك. عشان تستعمل des applications de militaires, des applications de vie humaine. C'est le seul. يعني مش لازم نمشي à l'autre niveau. D'accord? Bien sûr, le boss qui achète avec la c'est le serveur d'application de vie humaine. C'est le plus gros. Mais bon, c'est le leader. Mais on a l'équipe de l'implémentation de référence. On va vite la meilleure implémentation. Comme c'est pour ça, la Suisse, c'est la version éducative. C'est comme ça. Mais, juste